جبت لكم اليوم غراتا اقتصادية فوق هكا ما كانش اقتصادية بدون فرن بدون بيشاميل وتوجد في دقائق برك. كملوا معايا الوصفة. في مقلاة دارت الزيت، بصلة، فلفل حار، شوية طماطم و les épices. نحركو كل شيء ونخليوها طيب. بعد ما طابت كنت déjà درت بطاطا مقلية وحركت كل شيء مع بعضهم. في إناء درت 3 حبات بيض، رشة ملح، فلفل أسود، معدنوس، fromage râpé. درت هنايا fromage نابولي، حركت جيدا. من بعدها نضيفو حوالي نصف كاس حليب حتى يولي قوام شوية ثقيل، ماشي بزاف، شوية ثقيل، ونصف ملعقة كبيرة فرينة باش تجمد معنا تولي كيما البيشاميل. هنايا الشكشوكة تاعنا déjà راهي طابت، حطيت الخليط هذاك اللي خدمتو دوكا ودرت بالشرفيطة كيما هكا باش يدخل كامل مليح داخل. نحطو fromage râpé ونغطيوها ونخليوها تطيب. هذه هي الوصفة تاعنا، بزاف سهلة، جربوها. ما تنساوش تابوني. الى الملتقى، bye bye.